Filles, j'espère que vous allez bien. اليوم on va parler على un produit exceptionnel من L'Oréal Blond Studio. راكي حابة تفتحي الشعر تاعك وخايفة انه شعرك يتكسر، اليوم جبت لك الحل. C'est un produit اللي راح يفتح لك الدرجة اللي راكي حابتها sans abîmer les cheveux. Alors c'est quoi هاد le produit؟ C'est un produit اللي راح يمثلنا des numéros. كاين le numéro 7، كاين numéro 8 وكاين numéro 9. واش يمثلوا هاد الارقام؟ مثلا راكي حابه تفتحي الشعر تاعك 7 درجات، 7 tons، تستعملي رقم 7. حابه تفتحي شعرك 8 درجات، تستعملي numéro 8. حابه تفتحي شعرك 9 درجات، تستعملي رقم 9. Le temps de pose تاعهم 50 دقيقة maximum، ما تزيدوش فوقها، ويخرج لكم اللون اللي راكم حابينها. Et en plus de ça, la composition تاعو اللي دايرينها، c'est une composition d'une nouvelle technologie اللي تخلي الشعر ما يتحرقش وتخرج des couleurs impeccables. C'est-à-dire ما تخرجش هذوك les couleurs اللي فيهم l'orange، الالوان كيما نقولوا لهم الالوان المزعجه. Par exemple هنا le numéro 7، درجه التفتيح تاعو c'est 7 tons، 7 clay powder. راكم تشوفوا يكون foncé، تستعملوا رقم 7، تخلوه 50 دقيقة، يفتح لكم اللون اللي راكم تشوفوه معايا في الفيديو. هنايا numéro 8، c'est une couleur que j'adore, une très très belle couleur. Donc تستعملوا رقم 8، يفتح لكم 8 درجات. Mais de préférence، لانه فيه l'oxydant تاعو، تستعملوا la poudre مع l'oxydant، راح يعطيكم une pâte. هذيك la pâte كيما نقولوا دايرين لها une pâte un peu spéciale، هي اللي راح تعطينا درجة التفتيح اللي رانا حابينها. D'accord؟ Donc هذا c'est une nouvelle technologie, une nouvelle poudre اللي elle va pas abîmer surtout les cheveux. شوفوا هذه la pâte كيفاش تجي و la couleur تاعها كيفاش تكون، خاصة اللي راهي حابة دير par exemple balayage، تخرج اللون يهبل sans avoir des couleurs اللي ما نحبوهمش. OK، الان راح نشوفوا هذا c'est le numéro 9، وفي الفيديو راح نشوفوا طريقة حتى تاع التطبيق تاعو و les couleurs اللي راح يخرجوا لنا. D'accord؟ شوفوا la texture تاعو كيفاش دايره. هذا le numéro 9. هكذا نعرفكم، c'est-à-dire par rapport la composition et la texture وكيفاش تستعملوه. راح نشوفوا في هذا الفيديو مع بعض يعني طريقة تاع كيفاش نديرو un balayage, mais vraiment c'est top. هنا استعملنا le numéro 7 هنا pour faire un balayage, d'accord؟ Mèche par mèche نديرو la poudre تاعنا مع l'oxydant، نخلطوهم باش يخرجونا la couleur اللي رانا حابينهم. هنا aussi c'est le numéro 9. شوفوا كيفاش نديرو le balayage تاعنا. D'accord؟ يعني حتى التطبيق تاعو c'est très facile à faire et l'avantage انه ما يخرج لكمش les couleurs اللي ما تحبوهمش، surtout la couleur des fois تخرج لنا صفر مع l'orange. هنا لا، راح يخرج لكم une couleur كيما تحبوا، que ce soit 7 درجات، 8 درجات ou bien 9 درجات. هنا فيه حتى الصبغة، فيه l'oxydant، فيه les numéros اللي راكم حابينهم. Voilà، بغيت نعرفكم، c'est-à-dire par rapport le produit هذا، الصبغات تاعو vraiment c'est extra، يخرجوا des couleurs top. اللي تحب دير صبغة بلا سحب لون تقدر تستعمل ايضا la couleur اللي تحب. فيه l'oxydant تاعو، راكم تشوفوا في الوسط راه كاين 20، 30 et 40، donc تستعملوا l'oxydant كذلك اللي راكم حابينه. كان هذا الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفديتوا. اذا عندكم des questions خلوهم لي في les commentaires. À très bientôt.